شفت السكينة رقيه هكا، وفاش دخلت ليها هكا وقلت شوف انا بقى فيا الحال، كنقول شوف انا فين نعس، البلاصة اللي نعس فيها نكون فيها، شوفوا القفص هنا، كنقول وشوفي دارنا، والدتي فين باقي كينعسوا، فين كيسكنوا، فين هادي. كنقول يعني ماشي فرحانه، فرحانة شي، ولكن كنقول لا لا لا، انا نقدر نكون فرحانة ونعسه مزيان وهذا، ولكن دارنا مساكن، اقسم بالله صرت الا كنقول ما تكملش فرحتي، فهمتي؟ حيت ولا بغيتي تشري فرماج ولا شي حاجة ولا تمشي تشري شي حاجه، كنبقى نفكر، كنقول انا كناكل هادي وهادي وهادي، مساكن كانوا ما ياكلوش. ولكن فهمتي، انا كنعاون دارنا وهذا، كرهت لحمي نعطيه لهم، داكشي اللي عندي نعطيه لهم. الحمد لله، داكشي علاش ربي عمرو يخيبني، الحمد لله. صرصري شكرا لكم بزاف، الله يسهل عليكم، الله يوفقكم، الله يفرحكم. قريت الكومنتات الزوينين، قريت دوك الكومنتات، الناس اللي كيبغيوك والناس اللي كيساندوك والناس، وبالفضل ديالهم وبالفضل الكومنتات وبالفضل بزاف الناس اللي كيصيفطوا لي رسائل والناس اللي عاونوني. انا ما عمرني ننسى الخير ديالكم في الخاص، الناس اللي كيرسلوا لي في الخاص وكيعاونوني ووقفوا معايا والداعمين، هادشي كامل بفضل ديالهم. يعني انا عمرني ننسى شي حد. اما هادوك اللي كيقولوا كومنتات خايبين وهذا، غنقولوا بقاو تقولوا، يعني بنادم راه كيدير، يعني انا ما اختاريتش حياتي، ما اختاريتش، يعني ربي مقسم لي هادشي. يعني بنادم كيعيش كل هداك اللي مقسم ليه ربي، فهمتوا؟ يعني تا انت غير ما تحقدش على بنادم وما تحسديش وانت ما عارفش بنادم اش داز عليه، يعني ما تجيش تحقد عليه تحسدو ولا تمشي تحرش عليه مول الدار وتحرش عليه وتكوي ليه. انت عايش بعدا، انت تقدر تكون عايش حسن منه وعاطيك ربي شي حاجة اللي ما عاطيهاش ليا انا، فهمتي؟ انت ربي عاطيك صحتك، عاطيك صحتك. انا بعض المرات فهمتي هذاك الشيء اللي داز عليا في صحتي، الحمد لله دابا انا وليت مزيان الحمد لله، ما بقيتش كنتشكى، ما بقاتش فيا الدوخه، ما بقيتش كنرد. كنت كنفيق نرد، ما كناكلش بطاطا وخيزو ولا كليتهم كنرد، سلمت بحال ربي، كنقول المرض الخايب جاني. الحمد لله دابا وليت مزيانه. فاش كنت تما كنقول انا ربي ما بغيت لا شهره لا حتى حاجه. شتي الوقيته اللي تشهرت فيها ستارسون ما كنتش حاسه بداك الشهرة ولا عارفه، والتليفونات يضلوا الناس يصيفطوا ليا والناس باغيين يدويو معايا وما كنجاوبش وما نديرش، كنقول.